هذا سوق الحمام بالناصرية، سوق رهيب جدا واسعاره كلش حلوة. شلونكم عيني؟ شلون الصحة؟ هذا المن ذني؟ بيش الوحدة؟ ثلاثة؟ لا، اصور بس هنه يصير؟ اي صور صور، بس هو السيد لا تصوره. بس هنه. هذا شيخ مال عشيره، والصورة طلعين من حمام ما يصير. هو لا، يعني واحد مو هواية. ثلاثة الزوج لو ثلاثة الواحد؟ الواحد. والمتابعين لا يجونك يقول لك احنا متابعين دكتور السعادة. السلام عليكم. السلام. الحلوات شو اسمه؟ تور. شنو؟ تور. تور؟ ايه. شكل خرافي. بيش ذني الي؟ لك بلاش. والمتابعين اذا يجونك يقول لك احنا متابعين دكتور السعادة، ليش تعطيهم اياه؟ بلاش. لا، مو بلاش، بفلوس، انت على باب الله. زوج باربعة. الزوج باربعة. ايه. والله يسون غير الصدق يسون، كلش حلوة الشكل. انت مكانك هذا هنا؟ مكانه بالبداية، مكانه بالبداية، وعنده انواع الحمام. هذا احمر، ما ادري شو يسمونه هذا؟ يعني حمر. حمر. وذن مكلش اشعل، ما ادري شنو. تور. ها؟ هم تور ذني. هم تور. هذا اشعل باحمر وينه؟ مو اشعل. شو يسمونه؟ حمر. اتذكر قبل اشعل باحمر ما شنو. اذا اشعل ديله ابيض، احمر ديله ابيض. ايه. ابو من اذا يسالون عليك؟ ابو محمد. ابو محمد بداية اول ثلاثة اذا تجون، حمام مالته حلو. خادمه. كلش حلو حمامه واسعاره كلش مناسبة. كلك بركة. هذه الاسعار. شلون السفر؟ ما ترهم. ترهم لو ما ترهم. استاذ استريح، نجيب لك شاي. الله يسلمك، تسلم، شكرا. نعجب. هو يريد هنا طير. هسه كترهن ترى صدق. هو طير. جرايد.